ربي انعم تفازت. تونس تستحق الترشح هذا، تونس تستحق الانتصار هذا، تونس تستحق تسترجع صورتها اللي يعرف عليها واللي اكد خاصة رئيس فيفا في كل لقاء به، يقول la Tunisie c'est une grande nation de football. واليوم اول المهنيين بترشح تونس هو جاني انفانتينو اللي هناني شخصيا وهبط على ال page نتاعو فخر واعتزاز اني تونس رجعت المكانة اللي تستحقها. ترشح قبل زوز مقابلات، مردود ممتاز جدا، جرينتا رجال جنود مشات تخدم على رواحها وجابت résultat وجابت ترشح. المنحة ماليه مش تكون ممتازة في ظرف صعيب، نعرفوا مازلتوا كشديتوا وعندكم شوية مشاكل ماديه، تنجم تقول جات source في وقتها نتاع فلوس. جات source باش نخدم بها مشاريع اخرى. عندنا مشاريع كبيره، الجامعة راه ما وقفتش على الترشح هذا، عندنا العديد. احنا جينا باش نصلحوا كره قدم التونسيه. كره قدم التونسية صحيح المنتخب الوطني في درجه اولى، لكن راهو التكوين القاعدي وتكوين الشبان ومحاولة ارساء مدارس للاعبين الدوليين باش يولي اللاعب يقرا ويترانا ويسكن فرد بلاصه، نجم تكون هذاك اللي باش يقفز بكره القدم التونسيه. نجم سؤال اخير، انه المدرسة التونسية في التدريب ديما عندها بصمتها، وتو زاد qualification مع مدرب تونسي. قلتها في تصريح سابق، من حظ المنتخب التونسي ان عندنا مدرب اسمه سامي طرابلسي. والارقام خير دليل. انتم تشوفوا وانتم تحكموا، وثقتنا كبيرة في سامي طرابلسي ونعتبره مفخرة من مفاخر التدريب في تونس. شكرا رئيس، ميرسي. موجودين باش الشعب التونسي والتوانسه عن طريق وسائل الاعلام تكون عندها فكرة باهيه علينا ويكونوا راضين على اداء المنتخب، وتكون التوانسة فرحانة بالمنتخب التونسي اللي هو مرآة نتاع الكره ومرآة نتاع البلاد. ان شاء الله التوانسة يكملوا يفرحوا بالمنتخب نتاعهم، نكملوا التصفيات هذه من غير هزيمة ومن غير اهداف مقبوله. ثمانية ماتشوات، نكملوا ال10 ماتشوات على نفس المنوال، وان شاء الله نمشيو من بعد الكاس العرب نعملوا كاس عرب تليق بتونس وكاس افريقيا وكاس عالم، ثلاثة تظاهرات بين 25 و 26 مهمة. من نهاية معناتها 6 شهور اللي à partir من décembre، on va dire novembre décembre 2025 حتى الصيفية 2026، باش تكون فما trois compétitions majeures: coupe arabe، coupe d'Afrique، coupe du monde. ثلاثة تونس مترشحة فيهم وعندها ما تقول في نفسها، وان شاء الله التوانسة يكونوا راضيين على مردود المنتخب في الثلاثة تظاهرات هذه. نحكوا على coupe du monde، عندنا الحق نحلموا coupe deuxième tour المرة هذه؟ علاش لا؟ يلزمنا نمشيو. اذا كان عملنا معناتها ستة كؤوس عالم، ستة ادوار اولى، فماش علاش باش ما نبداوش نخمو انه حان الوقت باش نخمو فيما بعد. ماهوش مستحيل، ماهوش سهل، يلزموا خدمه، يلزموا دعم، يلزموا وقفه، يلزموا لحمه، يلزموا بلاد كاملة وراء المنتخب. وهذايا يخلي الملاعبيه يتحداو كل شيء ويتحداو انفسهم ويعطيو اكثر من طاقتهم ويحققوا نتائج. معناتها علاش ليه؟ شفنا احنا اللي كونه الانتصار في مباراة في كأس العالم صار وقمنا به، نجموا نعاودوا ننتصروا. وحسب رايي الانتصار في مباراة في كأس العالم القادمة يعديك للدور الثاني. يعطيك الصحة. شكرا. ما عادش فما ماتش ساهل، ما عادش فما ماتش ساهل في الكورة، معناها il faut respecter tous les adversaires. نتصور ما فماش réussite، معناها تجيب الزهر، تجيب الزهر. الاولاد ما قصروش، حتى كي جات des moments difficiles معناها عرفنا ندافعوا. في الكورة لازمك تعرف تدافع، لازمك تستنى ال moment نتاعك، استنينا ال moment نتاعنا. شوات عمل كبير، فك الكوره، fixa ال gardien، ما كانش اناني، عطاها لدالي، دالي اللي نعرفوه الناس الكل يتبلانجا ويجي من تالي ويماركي البونتوات، وماركا بونتو دالي وترشحنا. قلت له باش تماركي. قلت له باش تماركي، قلت له باش تماركي بونتو اللي باش نترشحوا به. وزياد لابس numéro 5، و numéro 5 هو قبل في l'équipe nationale بتاع زياد، لكن الاطراح الصعيبه يفك الشفره، يظهر لي المريول بقى وفي للعادة. ال numéro 5 بعد الله يرحمه بلا خذيته اني، وبعد جاي تو دالي. ان شاء الله مبروك على تونس، وان شاء الله ديما رابحين. المفيد تونس تربح، وهذاك هو اللي يفيدنا نحن. الشعب التونسي يبدا فرحان وانتم تبداوا فرحانين، وهذاك هو. نحن نعيشوا كان بالجو وبالربح وبالحاجه الكبيره. ما نجمو نحن بلاد كبيره، بلاد كبيره، وما تكبر كان بالربح. يعطيك الصحه زيد. ان شاء الله ربي يكتبها لنا ان شاء الله. اكيد مبروك لتونس، مبروك علينا الناس الكل. معناتها التاهل هذا حسب رايي اللاعبين يستحقوا معناتها باش يتاهلوا لكاس العالم. اكيد خطوة باهيه لكن ماهيش كافيه. معناتها احنا تو ظهر لي سادس مشاركه، سابع مشاركه، تو متمكنا باش نتجاوزوا الدور الاول. ان شاء الله نبداو نشتغلوا معناتها من تو على اساس bon عندنا التزامات اخرى قبل كاس العالم، لكن انا حسب رايي معناتها اذا نحبوا نمشيو اكثر من قبل في كاس العالم لازمنا نزيدوا نخدموا، لازمنا نكثفوا من نوعية متاع مباريات دولية معناتها تكون على مستوى عالي. لازمنا نتعداو معناتها un palier supérieur ان شاء الله. Donc, qualification صارت سي سامي لل Coupe du Monde à 2 journées de la fin des éliminatoires. Est-ce que نجموا نشوفوا turnover في الماتشات الجايين، نشوفوا يكون ملاعبيه من ال A prime يلعبوا في ال A؟ هو turnover اكيد باش يصير، لكن مش احنا on va pas chambarder tout. حتى لازمنا نحافظوا على ثم une ossature نحافظوا عليها للمجموعة وكذلك للاشخاص اللي باش ندمجوهم. ما نجموش نجيو ندخلوا خمسة وستة لاعبين معناتها مازالوا جدد ندخلوهم في مباراة بتاع كأس العالم. لا قدر الله تكون المباراة سيئة ولا الأداء سيء، ما نكونوش خدمنا اللاعبين اللي جبناه. أكيد باش نحاولوا المباراتين هذوما باش نشاركوا بعض اللاعبين نشوفوا فيهم اللي ينجموا يكونوا معناتها متواجدين في المرحلة المقبلة إن شاء الله. سامي، اول ما خذيت مقاليد وقت حكينا، كنت ذكرت في مقر الجامعة التونسية لكرة القدم، سالتك وقلت لك شنو تفهمتوا في العقد، شنو الاهداف، قلت لي ما تفهمنا على شيء. كلمني زياد وقعدنا وحكينا. تو principe اول اهداف خلطنا له، شنو هي الاهداف المقبلة لسامي طرابلسي وتفاهمتوا معهم؟ مازلنا ما تفاهمنا على شيء ولا ما احناش باش نتفاهموا على حد شيء. احنا العقد كيما بالنسبة لي انا راهو العقد اكثر معنوي من عقد مدني كما يقولوا. معناتها انا بالنسبة لي انا ولد تونس وانا تونسي، donc ماهوش اشكال. بطبيعة الحال اذا كان ما ثماش des résultats انا من تلقاء نفسي باش ننسحب. الهدف الثاني هو تو نكملوا معناتها ان شاء الله المباراتين هذوما على خير، ان شاء الله نكملوا بفوز، معناتها ما باش تكون ماهيش فسحه، ومن بعد باش نركزوا شوية على الكاس العربية وكذلك على الكاس الافريقيه. Justement هذا علاش سالتك انا سي سامي، خاطر توا احنا نشوفوا في génération جديده، خلينا نقولوا ملاعبيه جدد، noyau جديدة تاع équipe. Est-ce que les ambitions تاعنا في ال Coupe d'Afrique شنو باش تكون في ال Coupe du Monde؟ باش نحكيو على deuxième tour ولا؟ هذا هو السؤال اللي حبيت نوصل. بطبيعة الحال معناتها احنا ما باش نشاركوا في Coupe d'Afrique ولا في Coupe du Monde ولا في Coupe arabe، ما احناش ماشيين للفرجه. انا تو كنت نحكي، ما سمعتني ولا، على ال Coupe du Monde، قلت اللي كونه معناتها يلزمنا نخمم من توا باش على مباريات على مستوى عالي، معناتها standing اخر. معناتها بالنسبة لي وما يسالش خلينا نخسروا، خلينا نتعلموا من الخسارة نتاعنا، وخلينا نحتكوا بفرق معناتها عالمية ويجيونا لتونس لهنا ومش مشكل. معناتها توا بشوية بشوية تو نزيدوا نتحسنوا مع تطعيم الفريق ببعض اللاعبين اللي مازالوا ما جاوناش. زاده حاجة مهمه، معناتها ثم خدمة تنتظر cellule de recrutement وكذلك زياد وال fédération. معناتها ثم بعض اللاعبين نحبونهم يكونوا موجودين معنا خاطر نعرفوا اللي نجموا يقدمونا اضافه كبيرة معناتها surtout على مستوى عالي. و les objectifs انا بالنسبة لي معناتها ديما le maximum، معناتها نمشيو بعيد ان شاء الله. اللي عجبتني الفرحة اللي قبلهم الكل، اللي بعدهم الكل، يعني الفرحة نتاع الملاعبين الكل و staff جرينا عليهم، vraiment حاجة يعني exceptionnelle. الحمد لله يا ربي، تعب بتاع ماتش كامل نتيجته في الاخر الانتصار. هاو المعلم ان شاء الله عليه اليوم راجل، اليوم يعني خلينا في الطرح. Bien sûr الولاد الكل ما قصروش، يعني que ce soit les attaquants ولا ال défenseurs ولا ال milieu ولا الملاعبين اللي دخلوا deuxième mi-temps زاد عطاونا وعاونونا. Donc équipe كامله، الحمد لله يا ربي، يعني انتصار. Qualification في البلاصة هذيك ما يسهل، الحمد لله جبناها وفرحنا بها الشعب التونسي. فرجاني بردت شوية انت على المظلمة اللي صارت، انت ظهري الوحيد اللي حضرت عليها تاع غينيا الاستوائيه هذيك. ايه كاو نحن نسيناها عارفين هذيك هو l'Afrique، يعني كل ما تلعب بالبرا في l'Afrique باش يصير ديما انت تفرهدت شوية بعد. لا تفرهدت bien sûr surtout ديما الماتشات معاهم يعني صعب برشا، كيما نقولوا احنا بلغه الكره بولاديه ياسر، فهمتي، provoquer ياسر. Donc نحن كنا حاضرين اليوم، عارفين يعني عرفنا كيفاش نستحفظوا على الماتش. صحيح كان عندهم برشا فرص وممكن deuxième mi-temps vu terrain يزلق وهما متعودين عليه، ثم برشا humidité، لكن الحمد لله في الاخر بالكل كان objectif نحن نروحوا ب 3 points، الحمد لله روحنا بهم يعني 3 points بال qualification الحمد لله. شبه شوية ال qualification تاع ال Coupe du Monde اللي فاتت. اللي فاتت تروح معي، bon مش كيف كيف هي ذي، خاطر اللي فاتت كانت ماتش واحد، اما دي يعني دي فكرتني في ال Coupe du Monde تاع 2018 اللي الكونغو، معناها ماتش من اصعب ماتشات في الكونغو، يعني تاع هذاك ال match nul هو اللي خلانا يعني رشحنا، واليوم كيف كيف يعني الحمد لله مشينا جبناها من غينيا. في الاخر راهو المنتخبات الكبيرة اللي تحب ترشح لازمها يعني تربح les ماتشات هذوما الكبار، فهمت، البرا. Donc الحمد لله نحن كنا قد المسؤولية وترشحنا، وان شاء الله يا ربي المنتخب ان شاء الله قاعد ماشي في تطور، وان شاء الله باذن الله في المستقبل ان شاء الله نشوفوه خير واداء خير ان شاء الله. يعطيك الصحة. تعب الحمد لله qualification وترشحنا، نهديو الانتصار هذا للتوانسه الكل. الحقيقة الملاعبيه الكل ما قصرتش باش تعرف الكل ما عندها في ال terrain، الحمد لله جا ال qualification خلينا نحضروا مليح ونزيدوا نقدموا في جو ما خير، وان شاء الله جاي خير ان شاء الله. استنيت باش يعطيك ال passe شوات ولا قلت باش يفوتها كما جريت انت؟ الحقيقة استنيت باش يعطيني، كي مشى وطيح من ال vitesse نتاعو عرفته يستنى في واحد، donc يعطيه الصحة على l'effort اللي عمله هو الحقيقة وال passe l'assist الحلو اللي مداه. دالي فما يمكن 22 ولا 25 joueur جاك بعد ما كيف البونت، تذكرش شكون واحد خلطك؟ والله ليه عرفت ال groupe باش نفرحوا مع بعضنا، الحقيقة لما كل ولاد الكل معناها يد واحدة فرحنا مع بعضنا بالبونتو، وهذا البونتو هذا تتويج التعب الولاد الكل الحقيقة. دليل امنت بها الكورة، ما كنتش انت اقرب. الحمد لله جات قد قد والحمد لله assist حلو منه جاي من بعد البونتو. زياد جزيري ظهر يحكي معك قبل الماتش. والله جاي من بعد ماتش l'aller، قال من بعد ماتش لهنا في تونس قال لي انت باش تجيب لنا ترشح، الحمد لله والله فضل اول حاجة من عند ربي، والحمد لله بونتو باهي ثمين يخلينا نترشحوا به الحمد لله. Merci beaucoup. نزيدوا نتحسنوا، نزيدوا نقدموا، وان شاء الله avec une bonne défense، avec des clean sheets، pourquoi pas on continue sur cette lancée، نجموا نعملوا حاجات كبار ونزيدوا نتحسنوا ان شاء الله. منصر، خلينا نرجع بك للبونت دقيقة 93، كيف عشتوها كل moment هو في رشوات ماشي في عقله vers ال cage، انتم كيف كانت réaction تاعكم؟ شنو حكيتوا؟ Réaction الحقيقة une explosion de joie، فرحه كبيرة كبيره، خاصة وقت كنتوا عارفين باش تماركا البونتو اللي هو. لا من الاول لا، الحقيقة راهو ربع ساعة البدراج كانوا نازلين، donc on était dans un temps faible، هما نازلين وحبوا يماركيو، donc c'est normal avec leur public، جمهورهم كان يدز بالكدا، donc c'était un moment difficile، والحمد لله معناتها الشوات من بها il a fait le pressing. كان جا واحد اخر بالك شي نجم يستناو نقعدوا dans un bloc défensif، un bloc bas ونستناو، maintenant هو من بالكرة هذه والحمد لله معناتها on a eu une explosion de joie، فرحه كبيره، سيناريو محلي معناتها تماركي في اخر دقيقة وتترشح للمونديال، معناتها c'était magnifique، و voilà معناتها c'est une fierté، une joie immense. في بلاصتو تشوت ولا تعدي الحق؟ انا ك défenseur نعدي ال passe الحقيقه، مش نكذب عليك نخش ال risque، لكن عندي شكون نعدي ال passe، اما معناتها c'est un altruisme الحقيقه. Les attaquants le plus souvent يخموا للبونت ويخموا لل cage، يحبوا يكملوا l'action. كان ينجم هو بيدو il sort معناتها le héros du match avec ce but، اما il a pensé au collectif، و je pense هذيك هي توا ça fait la différence. الحمد لله on a un collectif اللي الكلنا نحبوا بعضنا، الكلنا اخوات والكلنا on part dans une seule direction اللي هي نحبوا نعملوا حاجات كبار، و qualification للمونديال c'est un objectif. وحتى كي تشوف معناتها quand on célèbre les buts، تشوف الروح، تشوف العباد الكل خارجين من البنك نفرحوا مع بعضنا، donc الحمد لله ان شاء الله avec un collectif comme ça نجموا نتحسنوا ونجربوا نعملوا des belles choses ان شاء الله. منصر، avec zéro but encaissé، شنو هي la recette اللي حطيتوها باش كان défense كما كان تحسوا لي خلينا نقول؟ اي bon، فماش recette الحقيقه، c'est un collectif. كنا من l'attaquant حتى ال gardien كنا ندافعوا، كنا نحبوش نقبلوا بونتوات، خاطر نعرفوا كل اكسيون، كل détail، كل بونتو il a son importance. والحمد لله معناتها كي تنجم تعمل une phase de qualification avec zéro but concédé، معناتها توري زاد الروح و l'état d'esprit تاع المجموعة نتاعنا. donc الحمد لله، ان شاء الله نجموا نبنيو على ال défense هذيك ونجموا نقدموا ان شاء الله، و pourquoi pas on va progresser زاد في l'animation offensive وتخريج الكره وفي les actions qu'on peut ramener. donc الحمد لله on a un groupe de qualité، que ça soit en défense، en attaque. وتوا avec cette qualification نجموا نبنيو plus sereinement، نجموا نزيدوا نكبروا ان شاء الله باش pour faire de belles choses ان شاء الله. انتم هابطين من الطياره، فما sensation تاع mission accomplie، مشيتوا comme des soldats، رجعتوا بال qualification؟ اي، ديما ال sensation وقت الحقيقة كي تبدا un joueur de foot وتعدي ماتشوات صعاب كيما هكا و des phases de qualification، وراهو في dans une carrière de foot il y a des bons moments، des moments un peu plus difficiles. donc الحمد لله quand un match difficile كيما هكا في غينيا، رينا les conditions، شتي، terrain مطبع شويه، عرفنا كيف نخرجوا بال victoire هذاك وخاصة بال qualification. donc la sensation راهو indescriptible، احسن sensation في العالم. برشا كان لعبنا ضد منتخب بصراحة عنده des joueurs individuels قويين برشا. نحن كنا مركزين حتى malgré اللي يعني كانت الكره اكثر عندهم، لكن كنا نلعبوا بعاد على المرمى نتاعنا. ونشكر برشا دحمان صراحه، يعني في les moments difficiles كان موجود، في les moments difficiles ديما نلقاوه، وهذه كما قلت لك قوة المجموعة ولحمه المجموعه. الحمد لله فرحنا كل التوانسه، والحمد لله يعني عملنا للاخر وجبنا ال qualification بال coupe du. فراس راس راس 93. ماتش ماشي، احلى signal. خونا فراس خدام وعاقل ومتربي. كيفاش عشتوها الجول؟ يعني قلت لك كيف تو كيما عاشوا اي تونسي. انا كي شفت فكها لل défenseur، ما شاء الله عليه، هو كان يعني sang-froid و calme وقاعد السنة في رمضان، عطاها الكوره، واهم حاجة هي البونت وال qualification والفرحه الهستيريه اللي عملناها في الاخر. يعطيك الصحة. الحمد لله، qualification très importante l'équipe nationale والشعب التونسي والعباد اللي قاعدة تستنى فينا. donc الحمد لله troisième qualification على التوالي. فخورين اللي نحن ننتميو للمنتخب، فخورين نحن نعيشوا في famille باهية، في عائلة باهية. ان شاء الله جاي خير l'équipe nationale. توا ال chapitre وتسكر الحمد لله، نبداو نحضروا coupe arabe ان شاء الله، coupe d'Afrique على اريحيه. كيفاش عشتوا البونتو شوات وقت كورة 93، ماتش ماشي nul وكي حظوظنا مازالت قايمة بين يدينا، اما نقول لك القتلة جات في الاخر بنينه؟ كرة قدم، بدنا شوية لعب، mais الحمد لله كان عندنا جول الحقيقة في نهار، وكنا نعرفوا من منين الناس كل اللي اكيد باش تجينا occasion. ان شاء الله كي نستغلوها باذن الله باش تكون معناتها حاجة باهيه لينا، الحمد لله. كيفاش عشتوها على البنك يا سيدي؟ stress كبير mais فرحه كبيرة زاده. الحمد لله اليوم شوات كان décisif وبن رمضان زاده كان décisif، الناس اللي دخلت في البنك كان décisif. هذيك الحاجة الباهيه، نعيشوا في groupe باهي، وان شاء الله ديما ان شاء الله. ياسين ما كان.